السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله وتكونوا دوزتوا ايام العيد باحسن حال ان شاء الله وما تكونوش كليتوا اللحم بزاف. المهم اليوم جيتكم فيديو ديال ال marché Juvisy، نتمنى يعجبكم وتبارطاجيو وما تنساوليش ال like، الله يحفظكم، وان شاء الله نجيكم بالجديد. واللي داخل جديد مرحبا به، واللي غادي يدخلوا مرحبا بهم في القناة ديالي، ونخليكم مع فرجه ممتعة ان شاء الله. بسلامه عليكم، بسلامه. المهم شوفوا هنايا des cravates 2 euros la pièce، كرافاتات 2 euros la pièce، ها هما toutes les couleurs كيما راكم تشوفوا، toutes les couleurs 2 euros، les 3 à 5 euros. كاين des chemises، les chemises c'est combien؟ 3 euros les chemises pour الرجال. ها هما les couleurs، كاين هكا كاين هكا، عاود 3 euros feuilles، 3 euros la pièce، زوينين شكالات. كاين هكا عاود، ها هو 3 زورو الحاجة، كاع الاشكال. هنايا 10 زورو هاد les pochettes تاع الرجال، les sacoches تاع الرجال هكا، شوفي شحال زوينين، marron كاين الكحل كاين هكا، وكاين les ceintures عاود 3 euros. Les lunettes دايرت لهم 5 اورو هنايا عاود، كما راكم تشوفوا les modèles، ها الشكالات كي دايرين. شوفي هاد اللي خرجوا هاد الشكل هكا، اللي يبغي هاد الاشكال. هاد السيكان هادو يعني كل حاجة وثمنها. هذا شوفوا الشكالات فنين، شوفوا زوينين. Les sacs ici, c'est combien؟ D'accord, قالت لك 30 euros. D'accord, les pochettes قالت لك 20، وكلشي هاد les sacs دارت لهم 30 euros au lieu de 50 euros كيما راكم تشوفوا. Et les chapeaux comme ça 2 euros. 2 euros les chapeaux كيما راكم تشوفوا، هكا اللي يبغي يديرهم. كاين هكا les casquettes 2 euros. Et les bijoux، tous les bijoux à 1 euro كيما راكم تشوفوا. راكم تشوفوا بيسات زوينين كيما هكا 25 euros toutes les couleurs. هنايا كاين هاد ال vert وال rouge، كاين هادو بالسروال ديالهم، هادو كنت وريته لكم في واحد la vidéo. هادو جابوهم جداد عاود، demi-manches حتى هما 20 euros. Pantalon كاين هاد ال couleur، كاين هذا عاود بونطالون هكا كيما يقولوا large 20 اورو، شوفوا زوينين. كاين des robes كيما هكا عاود خفافات حتى هما بونطالون كيما هادو هكا avec le pantalon، حتى هما شحال يديروا 20 euros. Voilà كاين des robes هكا à bretelles كيما راكم تشوفوا، ولكن شورت، شتي فيها short et après voilà هادو la plage كيما راكم تشوفوا. شوفوا كي كيجي في اللبسه زوين، des robes كيما هكا اللي يبغي يلبس هاد الشكالات. هاد l'ensemble عاود هذا زوين، il est beau l'ensemble avec la chemise. شوفي عاود هادو زوينة، هادي فنه ديريها avec un kimono. ها هما toutes les couleurs كيا lui 25 اورو. كاين هادو قصارات هكا جايين بحال الدونتيل تحت هكا، شوفوا ها هما toutes les couleurs à 20 اورو. شوفوا هاد البنات هاد les robes مزيناتهم، c'est التوب اللي كيديروا les Africains هكا يديروا des robes. انا عجبني الفصاله ديالو، تقدر الواحد يدير معاها un kimono، ديري شي حاجة اللي تغطي هكا الصدر تلبسيه زوين، ولا تلبسي تحته شي تريكو في هاد الالوان اللي فيه، ولا المهم زوين زوين بزاف. كاين les couleurs ها هما، شوفوا les couleurs كيدير شحال 35 اورو. كاين هكا قصار pour البنات اللي يبغيو يلبسوا هكا بالسباتي، دايرينهم حتى هما شحال دايرينهم 25 اورو. كاين هكا هاد les robes هادو جايين dos nu 30 اورو. كاين هاد الشكل هكا جاي عريض بزاف كاع وجاي à bretelles زوين. كاين هادو ديال الساتان تقدري ديريهم في هكا سواغي ولا شحال يديروا 20 اورو. ها هما toutes les couleurs كاينين. عمني des belles choses les robes، y a plein plein modèles. شوفوا هاد les robes عاود هاد الشكالات، هادي زوينة، هاد ال couleur ديالها فنيون، يديروا 20 euros les robes. هنايا كاين هاد الشكالات عاود كما راكم تشوفوا. كاين هذا عاود، شوفوا شحال زوين هذا الشكل. كاين هذا ب les points، جاي simple وجاي portefeuille في الصدر. وكاين هادو طوال باليدين كما راكم تشوفوا، 30 اورو هادو داير لهم 30 اورو. كاين هاد الشكاله تعاود هاد الشكل، ها داير لهم 25 اورو. المهم il a des belles choses، il a des vestes comme ça اللي يعجبلو هاد الشكالات ديال les vestes en jean طوال. Il y a beaucoup de choses. عندها هاد les mascaras Chanel داير لهم 12 euros les deux. Les deux قلت لي شحال؟ Les deux 25 euros les deux. 25 euros les deux دايرهم mascara Chanel، يعني de vrai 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 Chanel. Ouais, vrai Chanel. Vrai Chanel. وهنا عندها هاد les parfums 20 اورو هادي. كاينه 25 اورو هادو. 25 euros le 50 ml، 40 euros le 100 ml. هذا هذا، وكاين هذاك ال coffret 50 اورو. 50 اورو. هذا في الحانوت 120، 190 et 220. Ah oui, d'accord. Ah oui. هذا ال botox capillaire. Oui, je l'ai dit, je l'ai pris la dernière fois. Botox, c'est 20 euros. Le Botox, c'est combien? T'as vu ça, frère? C'est quoi ça? Le Botox, c'est combien? Le Botox, c'est 20 euros. 20 euros. انا ديتو عليه 20 euros. راني كنديره حتى انا مرة كندير شعري كيجي يخرج زوين. يعني ها هو اللي بغى يشري des cadeaux ولا هادو هنايا شحال؟ هادو les 4 euros الوحده et les 3 pour 10 euros. Déodorant هادو. Déodorant, ouais. Déodorant Baccarat rouge. D'accord. Sur le magasin 120, je les vends 25. D'accord. Et après j'ai le 100 ml, je vends 40. D'accord. Très très bon parfum, ça dure 24 à 48 heures sur la peau, regardez. كاين هادو. حتى هادو 4 euros؟ Non, هادو c'est 8 euros. Ils font 35 euros هادو. Je les vends 8 euros. الكعبة et les 3 pour 20 euros. D'accord. شوفوا راكم تشوفوا عندها حويجات زوينين اللي بغات شي حاجة، وعندها les petits parfums ها هما غادي داير لهم les 3 pour 10 اورو. شوفوا هاد الشكالات نتاع les ballerines كيما هكا زوينين 6 اورو هادو. ها هما الشكالات. شوفوا عاود هادو بحال الجلد، كاين هكا شوية brillant ال rouge، وهنايا داير لهم 7 اورو الحاجة، هنايا 7 اورو الحاجة. هنايا les sandales هنايا 8 اورو، ها هما شكالات 8 اورو كما راكم تشوفوا 8 euros. Ça aussi 8 euros، ça 8 اورو نتاع les mariages et tout. زوينين، شكالات فنين كما راكم تشوفوا. وهنايا 8 اورو، هادو 8 اورو هنايا ياك؟ 7 euros، pardon، هنا 7 euros les sandales. شوفوا غير اللي ما بغاش يلبس، ها هو 7 اورو الحاجه. شكالات ها هما كما راكم تشوفوا. كلشي Gucci Gucci. Sac ها هما avec، نشوفوا نحلوه لداخل شنو كي داير. شوفي la finition ديالها كلشي زوين. وعندها هما الشكالات كما راكم تشوفوا، نوري لكم هنايا les modèles. C'est combien tout هنايا؟ كل حاجة وثمنها. Ça c'est 10 اورو، كلشي 10 اورو هنا. D'accord، هنايا 10 اورو كما راكم تشوفوا. هادو 20 euros et les autres 20 اورو كيما اللي وريت لكم. هنايا كلشي 10 اورو. شكالات africains ديال الجلد، مصاوبين بالجلد، زوينين. C'est combien les sacs؟ Bonjour، c'est combien؟ Les sacs c'est 10 اورو. 10 euros les sacs كيما راكم تشوفوا. شوفي الشكالات مع ال truc ديال العوين اللي بغات تعون، 10 euros sont belles. كاين des pochettes aussi، des bonnets هكا ديال الشعر. C'est combien les bonnets comme ça؟ Alors, sans la corde, c'est 5 euros. D'accord. Et avec la corde, c'est 10 euros. D'accord. Et هنا les masques، ها هما الشكالات كاع اللي عنده. شوفي هكا زوينين. هذا ديال المكياج جايب 1,50 euro الحاجة كما راكم تشوفوا. هنا 1 euro هادو تاع ال blush تاع العينين، هادو 2 اورو. هنايا عاود هادشي ديال ال blush، voilà. 2 euros الحاجة. عندها عاود الشكالات زوينين، عاود هادو هكا 2 اورو. هنا هاد الشكالات 3 اورو، كاين هادو 3 اورو 50. Les pinceaux 1 اورو، هادو عاود نتاع العينين اللي كتماكي بهم العينين 1 اورو. الشفار 1 اورو، كاين الضفار aussi 1 اورو. كلشي كاين البنات، كلشي موجود. Robes خفاف الثوب ديالهم magnifique 15 اورو. وكاين هادو باليدين عاود في les couleurs 20 اورو. شكيلات زوينين، عندها des hauts comme ça، voilà. شوفوا les hauts، ils sont à combien؟ 10 euros les hauts. شوفوا كي دايرين، جايين هنايا قصار ومن derrière طوال. ها هما toutes les couleurs 10 اورو كيما راكم تشوفوا. نعاود عاد لبسات هكا للدار، هكا خفاف للدار زوينين. هادو c'est combien؟ C'est combien؟ 10 euros. D'accord، merci. كاين بحال هادوك اللي وريت لكم طوال، وهادو دايرينهم قصار. ها هما اللي يبغي هكا. وهادو des hauts هكا مع un pantalon ولا حتى هما 10 euros. Il y a toutes les couleurs كما راكم تشوفوا. 15 euros. Là, moi, je rêve. D'accord, oui, bah oui, on rêve tous. Il faut rêver, sinon on n'arrive pas. Voilà. 15 euros les jupes. Voilà, les robes. 25 euros. 25 euros. C'est magnifique. الثوب ديالها بارد وزوينه زوينه. روب هكا شوفوا زوينين. كاين des pantalons كيما هكا الثوب ديالهم léger léger. واش نقول لكم، كاين في هاد la couleur، كاين في le blanc. شوفوا شحال زوينين وعراض. كاين هاد الشكل عاود هكا. Les pantalons c'est combien؟ هذا c'est 15 اورو. 15 euros ال pantalon، 15 euros. D'accord، merci. شوفوا زوينين بزاف بزاف. Il a des beaux modèles. كاين هاد الشكل عاود شكل بونطالون. كاين des jupes هكا اللي يبغي les jupes هكا طوال avec des poches، y a toutes les couleurs. عندها حويجات زوينين وداكشي مستورين فنيونين. Les robes هكا ديال الدار، بدعيات، قندورات على الاشكال 10 اورو. كلشي 10 اورو كما راكم تشوفوا. 10 اورو شكالات، 10 اورو الحاجة. Voilà، كاين باليدين كذا تعاود. هادو هنايا ها هما les couleurs، داكشي زوين 10 اورو الحاجة. كما راكم تشوفوا زوينة هادي. كاين في ال couleur ها هما، كاين في الكحل، كاين في ال bleu. 20 euros les robes ها هما. كاين هاد الشكل عاود هكا. بحال قندورات زوينين في les couleurs. كاين هاد الشكل هذا، شوفوا هاد الشكل هذا. إيه هادو c'est combien؟ 10 euros، 10 euros، d'accord. شوفوا البنات، ah oui، c'est magnifique، 10 euros، كلشي à 10 euros. شوفي راه يطيح فيهم. شوفي عاود هادو عندهم اليدين، شوفوا الشكل ديال اليدين ديالهم كي دايرين، les manches، c'est magnifique. حويجات زوينين هادو. عاود الفصاله ديالهم، شوفوا اليدين larges ومشدودين في الطرف. 10 اورو، كلشي 10 اورو. ها هما هادو فيهم toutes les couleurs كيما راكم تشوفوا. Des jeans pour les garçons، les hommes، كلشي، tous les modèles. كاين 25 et 20، 20 et 25. Bonjour. شوفوا الشكالات، كاين هكا. يكون عجبكم هنا ديالهم هكا. ما بغيتش نكثر لان الفيديو كاين des t-shirts كيما راكم تشوفوا. في الجزء كل حاجة وثمنها. ال marché ديال جوفيزي في حويجات زوينين، ان شاء الله يعجبوكم. ما تنساوش ال like وال partage، واترككم في رعاية الله وحفظه. تاع les poches على les côtés. فيديو قادم ان شاء الله. كاين les shorts، pantalons كيما هكا عاود 20 euros ceux-là، d'accord. كاين les hauts تاع الرجال، شوفوا.